وصفة النهاردة احلى وصفة ممكن تاكلوها في حياتكم. انا نفسي اقابل اللي اخترعها ده عشان اشكره من كل قلبي واقول له بجد شكرا على الوصفة الرهيبة دي. النهاردة عامله لكم احدث ترند على تيك توك، البيج ماك تاكو. حاجة كده خطيرة ومكوناتها سهلة جدا جدا، والطعم والله مش قادرة اوصف لكم، هتعشقوه. من بره كده كرانشي ومن جوه كده جوسي ولوسي وحركات كده اخر دلع، يعني مرضية جدا ومشبعة جدا جدا. وصوص البيج ماك بتاعها طبعا هنعمله هيلسي، لان كل حاجة هنا هيلسي عشان نوصل للمنظر اليومي ده. اعملوا لايك ويلا بينا على طول على خطوات المقادير حالا. يلا بينا، هنبدأ على طول في المقادير. هنعمل الأول صوص البيج ماك عشان أسيبه بس شوية في التلاجة ويتقل. عندي زبادي يوناني أو ممكن زبادي اللي هو المعلب، لكن الزبادي البلدي لأ، بس يفضل زبادي يوناني. ده أنا عاملاه في البيت، لو عاوزين تعرفوا أنا عاملاه إزاي هسيب لكم لينك الحلقة في الديسكريبشن. هاخد حوالي 3 معالق كده يعني صغيرين بس مليانين، وعليهم معلقتين صغيرين خالص من الكاتشب، سواء كاتشب بقى هيلسي أو غير هيلسي مش مشكلة. وهاخد معلقة حلوة كده من المستردة، وحوالي ربع معلقة من عسل النحل. وعندي خيار مخلل، انا مخلله في البيت مقطعه قطع صغيره، وهنزل بيه كده تمام. وهحط بقى التوابل اللي عندي، فلفل اسود وملح وتوم وبصل باودر، كلها رباع كده على حسب ما انتوا عاوزين يعني. واحط كمان شويه من البابريكا المدخنه او بابريكا عاديه مفيش مشكله. بس كده وابتدي اقلب. لو لقيت يعني الخليط يعني سميك زيادة عن اللزوم، فهزود عليهم معلقتين صغيرين من المية بتاعت الخيار المخلل، او معلقة صغيرة من الخل. تمام، بس خلاص كده صوص البيج ماك جاهز معايا زي بتاع ماكدونالدز بالظبط، بس طبعا هيلثي. هاخده بقى احطه في التلاجة كده على جنب يتقل معايا عقبال ما ابتدي اعمل بقية الوصفة. بصوا قوام 100. هخش بقى على بقيه الوصفه. عندي عيش التورتيلا انا جايباه جاهز، بس على فكره عملته معاكم قبل كده في القناه. لو عايزين برضو طريقه عيش التورتيلا الصحي اللي انا كنت عاملاه بالقمح الكامل هسيب لكم اللينك ان شاء الله في الديسكريبشن. عندي واحده تورتيلا، الواحده فيها حوالي يمكن 120 سعر حاجه زي كده. وعندي لحمه مفرومه نسبه الدهن فيها او الدسم 20%، والباقي لحمه احمر. هاخد منها كوره كده حلوه وابتدي ان انا ابططها كده على عيش التورتيلا، يعني شبيه شوية بالحواوشي كده عندنا المصري، بس طبعا ده طعمه رهيب فوق ما تتخيلوا، وسريعة جدا عشان لو مش عارفين نتغدى ايه ده تظبط معانا قوي قوي قوي. فردتها كده واحط عليها بقى شوية من الملح كده، حاجة بسيطة قوي، شوية من الفلفل الاسود، بس مفيش اي توابل تانية خالص. هو يعني لايك سماش برجر كده، زي السماش برجر بالظبط. هجيب صينيه او طاسه تكون غير لاصقه، مش هحط فيها اي حاجه خالص. انا هعتمد على الدهون الموجوده معايا في اللحمه، وهمسك الخبز كده وانزل اللحمه ناحيه الطاسه. هي الطاسه سخنه والدهون اللي جوه اللحمه هتسيح معايا، هتسودنا بقى الدنيا كلها من اول لاخر. واقعد اضغط كده من وقت للتاني ضغطات قويه شويه عشان يبقى زي ما قلت لكم يبقى زي السماش برجر. اول ما يبقى الاطراف معايا كريسبي كده شويه، يبقى انا كده تمام بالظبط دقيقه يعني مش اكتر من كده، واستوت معايا اللحمه على طول. مش قادره اوصف لكم الريحه يا جماعه عامله ازاي، ولا الطعم جنان فوق ما تخيلوا. بص طلعت العصاره بتاعتها والدسم بتاعها كده، بتسوي لي عيش التورتيلا من تحت. هاخد بقى شويه من جبنه الموتزاريلا، دي انا عاملاها قبل كده في القناه برضو، ما بجيبش جبنه موتزاريلا من بره خالص، بعملها في البيت. هسيب لكم اللينك بتاع الحلقه في الديسكريبشن برضو. بعملها من الجبنه القريش زي ما انتوا سمعتوا كده، وسهله جدا فوق ما تتخيلوا، والمطه بتاعتها والطعم والله احلى من بتاعت بره مليون مره. احط بقى الكميه زي ما انا عاوزه، ما هي جبنه قريش بالشكل ده او موتزاريلا يعني، هي يعني جبنه قريش عامله فيها موتزاريلا واغطيها. بصوا ساحت معايا وبقت زي القمر، بس مش بنسبه كبيره قوي، يبقى انا كده تمام. خلاص هطفي عليها بقى دلوقتي، وهغطيها كمان حوالي دقيقه كمان لغايه ما اتاكد ان هي ساحت خالص وبقت بالمنظر القمر ده. بصوا الجمال، حد يصدق ان دي موتزاريلا معموله في البيت؟ ابدا. والطعم والله روعه. خلاص هاخد بقى التورتيلا اللي عندي كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ممكن ناكلها كده دلوقتي مفيش مشكله عادي، وممكن نحط عليها اضافات اللي انا هقول لكم عليها دلوقتي حالا. بس بصوا ده كده، تاملوا معايا المنظر يجنن،
والريحة بقى يا جماعة، نفسي اشوف مين اللي اخترع الاختراع ده واشكره من قلبي. واحط بقى شوية كده على الوش من خس الكابوتشا. دي اضافات بقى انتوا عايزين تحطوها، مش عايزين تحطوها زي ما انتوا عاوزين خلاص. واحط كمان كام قطعة صغننة كده من البصل الابيض، برضو بيدي طعم جامد قوي قوي قوي. وطبعا صوص البيج ماك السهل اللذيذ الهوم ميد اللي انا اقدر احط منه باي كمية انا عاوزاها، مبقاش خايفة من السعرات والكلام الفاضي ده. بصوا بقى، يعني انا بحاول بس اقرب لكم كده واوريكم الجمال واللوحة الفنية اللي انا شايفاها بجد. الوصفة دي هتعشقوها، وزي ما قلت لكم ان هي ترند قوي من دول على تيك توك. اكتبوا بس في السيرش بيج ماك تاكو هيظهر لكم وصفات كتير قوي. بصوا بقى المنظر تجنن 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 فوق ما تتخيلوا. بشوفهم بقى بيعملوا ايه، بيمسكوها كده وبعدين يطبقوها مش قوي يعني، بتبقى زي التاكو كده زي ما انتوا عارفين. تاكو طبعا دي اكله مكسيكيه. انا بس بوريكم العيش كريسبي قد ايه من بره، واللون تحفه تحفه فوق ما تتخيلوا، حاجه كده تشرح القلب الحزين. بصوا القمر، يعني انا كان نفسي تبقوا معايا عشان ادوقكم القمر ده، بس انتوا احسن مني تقدروا تعملوها احسن مني مليون مره. بصوا العيش عامل ازاي، بصوا الحشو عامل ازاي. انا عايزه اقول لكم انا اكلتها قفلت معايا قفله، حتى ما قدرتش اتعشى بعد كده. اتغديت بيها ما قدرتش اتعشى من كتر ما هي حلوه ومشبعه قوي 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 قوي. جربوها والله والله مش هتندموا ابدا ابدا ابدا. نقرب بقى ونشوف احلى تفاصيل. لحظتي المفضلة ان انا ادوق الاكل بقى كده واستمتع، وبجد احمد ربنا ان انا بقدر بفضل الله ان انا احول الاكل الانهيلثي لهيلثي واستمتع بجد بالهيلثي لايف. مش قادره اوصف لكم حلوه قد ايه، جوسي جدا جدا، بتنقط في كل حته اساسا. بس طبعا بتبقى احلى واحلى لما انا ازود لها كمان الصوص بتاع البيج ماك القمر ده، لان كاني بالظبط باكل في افخم مطعم المطاعم اللي هي الفاست فود، حاجه كده تشرح القلب الحزين. يا رب يا رب تكون حلقة النهاردة تكون عجبتكم، وما تنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك. وبحبكم جدا جدا جدا، ويا ريت تعملوا الوصفة دي انكم تدعوا لي. سلام يا حبايب قلبي.